بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جرح المبتدع الصابر من أهل العلم هل هو ملزم أم لا يملو رئيساتين خبر الثقة تامان يهون عالم يميسر لفو ملئكت ملزم أسقداج نو يجيب قبوله مكبل قدة يهون اتباعا للدليل مطرجان يمنك التلسيون الذي أمرنا بوجوب قبول خبر الثقة الذي أمرنا هزنا بوجوب قبول خبر الثقة كمان يهونا عالم يمثل لفون ملئكت يمكبل قدتا اللبن تازن علينا يعني يتازز لون نجر ما ترجعون لو يتكتلن يالنو وليس من باب التقليد بكفن مكة الكملو رئيسوس أي جباب وليس أيضا من باب التقليد أو اتباع آراء الرجال وين يوندوتشن حسابنا جنزابي مكة بتشفن سوتشن تقليد مادرك أملو رئيسوس أبدا أي جبام من باب الأخبار نو من باب الأخبار يمكبن جدة اللبن النبي سوقوا وجوب قبول الجرح المفسر جرح مفسرا مقبل واجب نو وينس واجب አይደለም እምነታቸውን እንጠይቃለን الجرح المفسر الثابت ثابت يهونن مؤثر يهونن مفسر يهونن جرح مقبل واجب ነው ወይንስ ዋጅብ አይደለም እንጠይቃቸዋለን واجب ነው ብላችሁ የምታምኑ ከሆነ طيب واجب ነገር ማለት هو لازم የሚያስገድድ ነገር ማለት ነው ሰዎች አማራጭ የሌላቸው የሚያስገድድ ነገር ማለት ነው ስለዚህ ዋጅብ ነው ብላችሁ ካመናችሁ ዑለማዎች ያስቀመጡት ቃዒዳ ነው قبول الجرح المفسر واجب ነው طيب واجب ነው ብላችሁ ካመናችሁ إلزام على بلاته ومنونه فالجرح المفسر يلزم الآخرين ليلتون ياسجدات سؤال مالك ليلتون ياسجدات سؤال كذبوا على عندي قلة سمته لا إلزام بالتبديع إلا المجمع عليه لما يسلا يثبتها قال يا شيخ تبديع على درجون قال يا شيخ إيا وكل من زماله إيالا يمشللن سو أن نقبلهم مرة مجمع عليه قال هنا أن نقبل ما واجب نجر لازم له تقدر الله مرة قدوا يسجد الله مرة ولما أشكت لا يبت إلزام لم إيالا لتشلل أي قبهم علماء السنة أي نعم أئمة الجرح والتعديل بتلاقوا حسابوش بتلاقوا أسبابوش عند تلاقوا من ما يتراطر وقول اختلاف بين أئمة الجرح والتعديل بمكاتلاته يحسب لينة منور هذا أمر لا يحتاج إلى بيان إيه بيانات فاللقوم قلت لقرس لهنا فالواقع شاهد على ذلك تكست ويمنا ونقر يمني ما سكر قديس لهنا مالتنا عنده علم كليلا علم يتلي حساب منور بتشا سايون العالم الواحد عند علم
قد يختلف قوله في الراوي الواحد باند راوي لاي باند حديث زغابي لاي ياند عالم حساب እንኳን ይለያያል አንድ ዓሊም ባንድ ሰው ላይ የተለያየ ሐሳብ አለ አንዱ ዓሊም ከሌላኛው ዓሊም ጋር አይደለም በሐሳብ የሚለያዩት أئمة الجرح والتعديل عنده عالم العالم الواحد قد يختلف قوله في الراوي الواحد عند راوي بتملكته يراسو حسابه يتقاطع حساب يما يغبابا يما يطاطم يሆነ حساب ይኖራል ማለት ነው የብኑ መዒን ንግግርን في الرجال ወንዶችን በተመለከተ ሩዋቶችን በተመለከተ የተናገሩትን مملكة الجرح ግን لهذا الاختلاف أسبابዎች አሉት ነው ምክንያቶች አሉት ፉቃሃዎች እንደሚለያዩ ሁሉ ምክንያቶችን መንደርደሪያ በማድረግ ማለት ስለዚህ أئمة الجرح والتعديل في جرح الرواة وتعديلهم رواتوችን تعديل ሲያደርጉና جرح ሲያደርጉ የሚለያዩት ይሄ ሐሳባቸው اختلافاቸው راجعون الى اسباب الجرح والتعديل ለجرحና ለتعديل اسباب ወደ ሆኑ ነገሮች ነው የሚመለሰው ብለናል ወደ اجتهاداቸውና ወደ አራአቸው አይደለም ይሄ አራአን የሚያስተናግር ነገር አይደለምና من قبل الاختلاف الحاصل بين الفقهاء في أحكام المسائل الحادثة አዲስ የሚከሰቱ መሳኢሎች ነጥቦች አህካም ላይ ህግጋታቸውን ወይም ፍርዳቸውን በተመለከተ በፉቃሃዎች መካከል የሐሳብ ልዩነት እንደሚፈጠረው አይደለም ይሄ خلط كبير ትልቅ የሆነ ነገሮችን ማቀላቀልና መዘባረቅ መደበላለቅ ነው ከሚያቀርባቸው ማስረጃዎች መካከል እንግዲህ ሰለፊዎች منهج السلف የሚከተል ሰው ምን ጊዜም ሐሳብ ሲፈጠር ማን የሐሳብ ልዩነት ሲመነጭ ያንን ኺላፍን ማስረጃ አድርጎ ደረቱን ነፍቶ መናገር ያለበት ሰለፊ የሆነ መከተል ያለበት ያን ኺላፉን አይከተልም متى كان حكاية الخلاف علما وفقها ومنهجا متبعا خلاف من ناقر كما تجمرنا علمي هنا فقه هنا منهج متبع سوات مكتلوت هنا منهج كما تجمرنا السلفية نكتل له يميلسو السلفية صفاته تعالى مجلة ظاهري وتعالى التمسك بالحجة والبرهان ما ترجعنا ومجد أدركوا ميلو سنجي خلافا يتكسوا إن خلافا علم أدركونا في قه بنزاب يدركوا سوات مكتلوت منهج أدركوا ما كيف نيمتاو كما تمتاو خلاف እንዳለን نعم خلافን ተናገራለህ ነገር ግን ማስረጃ ያቀረበው የትኛው ነው ማስረጃ ያለውን ማስረጃው ያስገድዳል ማስረጃውን ይዘህ ትከተላለህ ማስረጃውን ይዘህ ትከተላለህ እኛ دليل የመቀበል ግዴታ አለብን دليل የመቀበል ግዴታ አለብን ጀርህ የተደረገውን ማከል ተዝኪያም የተሰጠውን ማከል ننظر الى الدليل እኛ ማስረጃውን ነው لا ننظر الى الاشخاص ሰዎችን አይደለም እንመለከተው ማስረጃውን ነው ለምን ሙሰለሙ ማስረጃው ስለሆነ ማስረጃውን ነው መከተል ያለብን ابن عبد البر رحمه الله تعالى من قالوا الاختلاف ليس بحجة عند أحد علمته من فقهاء الأمة اختلاف بحساب من لا يتعلم مقبابات
ليس بحجة ما سرج إلى الملال عند أحد علمته من فقهاء الأمة إذن أمة لي قالوا فقهاء إليه كاوكت عند معالم دا اختلاف ملايت يحسب لجنة باند نقر الله بمنجت اختلاف ملايت على مقباباته ما سرجا يهون اليالا عند انقاء آلاو كميلات أي قدايو مسألة خلاف اللبت مالتنا أيهو ولما تعال تسمعوا بيت مالتنا سلذي رقب بلو لذب بلو لم يلو سوج إن رقاب لا أستوجد الاختلاف ليس بحجة عند أحد علمته من فقهاء الأمة إلا من لا بصر له ولا معرفة عنده ولا حجة في قوله لا جامع بيان العلم وفضله كذلك كتابات سليمان إلا من لا بصر لهن أكثر اللغن ولا معرفة عنده بالزامه له ولا حجة في قوله بل يقدر الله ما سرجا يلل لو سوكاله هنا بس من فقهاء الأمة اختلاف ما سرجا رياله عندما تاجن مر عندما تاجن أنني قل أدس أكهادي يهدوا يالو سوتش تلبيسا وتدليس يضربون كلام العلماء بعضه البعض يكثروا العلماء بكثر العلماء سيابقات الناس سيابفالسوا تملكت الله إنما سرجاون إينو علماء سعين لا يهم أيضا يتنايا حلسان لك يتنايا بس نقروا من دنو ما ترجعن له كمان قانو يمي لو إنه ما يتيالبنا إيه ما هو يالبت سلفي ونسو أي نعم اختلاف العلماء حاكم يدرق دانا يدرق ولا يتبع هواه سميتنا يكتلم بل يطالب بالحجة والبرهان سوتين متيكو ما سرجوا يتنو كمان قانو يالو ما سرجا يقرب سو دغمو فهو المقدم የሚቀደመው እሱ ነው فلا عبرة لمن خالفه لتقاروا كان ግምት አይሰጠውም كائن من كان ما نبيه ما وافق الحق حق قال يقدمنا يتسمع ما يهونن من كلام علماء السنة كسنة علماء نقدر قبله سلفي يونسو يقبله وما خالفه إهن كعلماء السنة نقدر كحق قال يمقدمون يمتصرر يونسو رده يملس بتال سلفي يونسو رد هذا رد قول المخالف يمخالف اللي يقدر يملس بتال سلفي يونسو مالك طيب كم يقربوش ما ترجع مكاكل أقوى ما يستدلن به في هذا الأمر أئمة الجرح والتعديل علم الجرح والتعديل لي يحسب لجنة الله تشو مسألة اجتهادي نو اجتهاد يمناسنا قد نو اجتهاد يمناسنا قد مسألة دقمو إن كان مدرك عايشة لما بلو يمنو سوج كم يقرواتشو مكاكل كلام المنذري في أجوبته عن أسئلة في الجرح والتعديل العلامة المنذري رحمه الله تعالى سلا جرحنا سلا تعديل تديقوا ملسسي ملسوا يتناقروا نقر ما ترقى يعطاك هل اختلاف المحدثين في الجرح والتعديل مثل اختلاف الفقهاء في المسائل الفقهية يمحدثوك بحساب من لا في الجرح والتعديل جرحنا تعديل سادرقو مثل اختلاف الفقهاء في المسائل الفقهية المسائل الفقهية لي فقهاء وجه عندهم من لا يت نون يمي لومار يهين تطيب لما سئل هل اختلاف المحدثين في الجرح والتعديل مثل اختلاف الفقهاء في المسائل الفقهية حيث قال رحمه الله العلامة المنذري من هذا واختلاف هؤلاء يبنيه
የሙሐዲሶች ጀርሕና ተዕዲል ላይ መለያየታቸው ከእክትላፍ الفقهاء ልክ እንደ ፉቃሃዎች መለያየት ነው كل ذلك يقتضيه الاجتهاد فإن الحاكم إذا شهد عنده بجرح شخص اجتهد في أن ذلك القدر مؤثر أم لا من هذا سيملسوا أول عند فقهاء اختلاف نوع يمحدثوش جرحنا تعديل الله يمن الله كل ذلك يقتضيه الاجتهاد اجتهاد يمنع توسلون فإن الحاكم حاكم يونسو إذا شهد عنده كسوغا يمسك قال كتسته بجرح شخص عند سو مجروح بمهونه مالك لشهيدنا تقربوا سو مجروح بمهونه يمسك قال كتسته كحاكم غا لمسكر يقربوا سو مجروح نو تقولوا كتمسكربت اجتهد حاكمه ترتني الجلال في أن ذلك القدر إيه قدي مؤثر نو أم لا وينس مؤثر أيضا لم بملو اجتهاد يا درجال مؤثر نو مؤثر أيضا لم بملو اجتهاد يا درجال اجتهاد يا درجال أو يتطيقون اختلاف المحدثين في الجرح والتعديل لك عند فقهاء وجه بحساب الدم الله تمساساينو قالوا حاكم يهون سؤال دانيا سوج قربوا نعم كساش مسكر قرب يا قربوا مسكر لاي ችግር አለበት ከተባለ ብቃት የለውም ተብሎ ጀርህ ከተደረገ ይሄ ጀርህ የተደረገበት ነገር ሙአثر ነው ወይንስ ሙአثر አይደለም በሚለው اجتهاد ያደርጋል وكذلك محدث من ذلك إذا أراد الاحتجاج بحديث شخص باند سو حديث احتجاج كادر عندما سرجع ساتقس محدث ونسو ونقل إليه فيه جرح يا حديث عندما سرجع يتقسو يحسبوا سو جرح عند اللبت تدرسوا اجتهاد فيه اجتهاد يادرقال هل هو مؤثر أم لا أهون يجرحوا حديث لزقب التي يحسب كتسو مجروح نو تبولان يجرحوا مؤثر نو حديثه تقبينت عند ياقن يادرقال وينسنا يادرقال بملو تقر يادرقال كذام يجي الكلام عنده فيه ما يكون جرحا في تفسير الجرح وعدمه وفي اشتراط العدد في ذلك كما يجري عند الفقيه الذه محدث قال أي نعم إيه جرحه مفسر نو وينس مفسر أيضا لم بملو وفي اشتراط العدد عدد شرط نو شرط أيضا لم بملو بنزلي أو تقل يا درقال فقيه يهون سو إهن اندم يتقلقلوا هلو قال ولا فرق لجنة اللم بين أن يكون جارح مهون مخبرا بذلك للمحدث مشافهة أو ناقلا له عن غيره بطريقه بلو مدف ولا فرق لجنة اللم بين أن يكون جارح بمهون مخبرا يمن ناقر بذلك مدف أن يكون الجارح مخبرا بذلك للمحدث مشافهة قطفة بقطفة يمي نقرهم يهود أو نقل له ويم جارح مالك ولا فرق بين أن يكون الجارح مخبرا بذلك للمحدث قربو يعني راون زقادو يتشو آكل جارح مالتنا لمحدث مشافهة بقطفة ينقرهم يهود أو نقل له إلى السوء يسرى لفلتون عن غيره كليل آخر معنى كليل آكل مالتنا أو ناقلا ويم يسرى لفسون له لزل محدث جارح مالتنا عن غيره كليلا نقلو مالتنا بطريقه براسو منقر لي كلهم تمساسين بلو رسالة في الجرح والتعديل كسنية كتاب لي
አስቀምጠዋል ማለት ነው العلامة المنذري የዚህ ዓሊም ንግግር እስኪ ረጋ ብለን እንመልከት እኛ ከመጀመሪያው ጀምሮ እኔ እየተናገርኩ ያለሁት ዑለማዎች ሙሐዲሶች أئمة الجرح والتعديل ሲለያዩ በሐሳብ الناس ያስተላለፉት መልእክቱ من باب أخبار الثقات ነው መጀመሪያ ጉዳዩን የሚናገሩት ዑለማዎች ማለት ነው ያን የመቀበል ግዴታ አለብን ያን የመቀበል ግዴታ አለብን وجوب قبول خبر الثقة ግን ዑለማዎች በሐሳብ ሲለያዩ ከጊዜ በኋላ የመጡ ወይም በወቅታቸው ያሉ ሊሆኑ ይችላል እነሱ ጀርሑ ሙፈሰር ነው ወይስ ተዝኪያው ምንድነው የሚለው ነገር ጥናት ሲያደርጉ ተርጂህ ለማድረግ አዎ ጥረት ያደርጋሉ ይሄ ኢጅቲሃድን ያስተናግዳል ከመጀመሪያ ጀምሮ የተናገሩት ያለሁት ማለት ነው ይሄን ለይታችሁ ተረዱ አዎ መሳለው ኢጅቲሃድን ያስተናግዳል እያሉ የሚያጣቅሱ ሰዎች ተርጂህ ላይ ነው ይሄን የዑለማዎች አህካም ልክ እንደ ፉቃሃዎች ኢጅቲሃድ አይደለም ራእይ አይደለም የነሱም እንዲሁም ደግሞ ኢጅቲሃድ የሚያደርጉትም የነሱም كذلك ወደ ሪዋያ ነው የሚሄደው ድራያ አይደለም ይሄንን ለዩልኝ العلامة الصنعاني رحمه الله تعالى عند تناقروا كله مالته ليلتهم عند تناقروا كله مالته مؤثر ነው مؤثر አይደለም በሚለው አው ኢጅቲሃድ ያደርጋል ከዛ ግን በተማውና በተነገረው መልክ حكم يتطن وقول اختلاف كالعلامة المنذري نقدر يمن الردو وقوع الاختلاف هذا أمر لا يحتاج إلى بيان فالواقع شاهد على ذلك إيه قلت هنا نقرنا يحسب لي يونيتن دالك منم آيات تراطرم عند عالم انكوان عند عالم باندراوي لاي قولوا يتنايي هنا نقدر ينوراوال يتنايي أقام نورا عند عالم باندراوي لاي انقدي عند عالم عند يندسو حسب باندسو لاي يتنايي حسب كالله يولدت علماء وشدقمو باندسو لاي يتنايي حسب ممراتو قلت هنا قداينو مالسو قلت هنا قداين سلزك فقهاوች أي نعم أسبابوች በተመለከተ እንደሚለያዩ ሁሉ علماء الجرح والتعديل أسبابوች ላይ ነው የሚለያዩት أسبابوች ላይ ይለያያሉ እንደ ምሳሌዎች አይተናል ኢማሙ ማሊክና ሹዕባ አይተናል ابن إسحاق لا ينبراቸው አቋም ማለት ያን አስባቡን ሲመለከቱ በኢማሙ ማሊክ በኩል የደረሳቸው ሰዎች ነዓም ابن إسحاقን ጀርህ ያደርጋሉ በሹዕባ በኩል የመጣላቸው ደግሞ አስባቦችን አይተው ተዕቢር ያደርጉታል ابن إسحاقን ማለት እዚህ ላይ ነው የሚለያዩት አማ የኢማሙ ማሊክ ንግግርና የሹዕባ ንግግር ይሄ ኢጅቲሃድን የሚያስተናግድ አይደለም ከጊዜ በኋላ ራሱ የመጡት ዙሮ የሚሄዱት ነው እዛው ነው የሚገቡት
እዛው ነው የሚገቡት እነኚህ ተርጅህ የሚያደርጉት ማለት ايه كهنا العلامة المنذري وكذلك الإمام الترمذي لنتم علماء وجه اختلاف على بلو املواتشو بذنوا من التنقلاتشو مالك أسبابو شلاينو من الله يجب أسبابو شلاينو علماء وجه أهل الحديث عندما بلايو أحكامات شولاي رواتو شلاي يحسب لمنة دالة ما نم تنظرها فإنهم ذكروا أن الأئمة من أهل الحديث يختلفون في أحكامهم على الرواة ولا يوجد من ينكر وقوع الاختلاف بين الأئمة في الجرح والتعديل إيه أئمة وجه تناقروا أهل الحديث رواتو شلاي يميسة فرد لا يحسب لجنة دالة عنده نعم مجروح تيادرقو ليلا يودمو تزكي عندهم يادرقو مالك ولا يوجد ما ينكر وقوع الاختلاف يعني حسب لجنة مكسة يمكاوم فسما يقل بين الأئمة في الجرح والتعديل باي موت مكاكل جرحنا تعديل لي يحسب لجنة على يملو يهين مكسة يمكاوم عندما تاقين على نعم علّ للو اختلاف أهل الحديث يحدث بالبيتوج اختلافاته في أحكامهم على الرجال برواتوش لاي بسوش لاي فرد ساتو مبنية على نوع اجتهاد وهو في القدر المؤثر في جرح الراوي اجتهاد على باجتهار لاي اجتهار النو لبال ذمي قمت نقر الله يتمسرتنه اسم من النو وهو في القدر المؤثر تسنو يا صدر اللوي في جرح الراوي راوي جرح مادرك ايه بقات اللوي اميلو ليمال اذا لا ينو نوع اجتهاد علبت يبالو مؤثر نوي هي نقر لمثالي امام مالك ابن اسحاق لاي يقربوت نعم مؤثر نوي مؤثر نوي أيضا لم بملوني كذلك محمد بن يحيى الذهلي باع إمام البخاري لي يا درب اسمه مؤثر نوي أيضا لم أمي لو لك أو اجتهاد يا درجالو اجتهاد يا درجالو محمد بن يحيى الذهلي إمام البخاري مبتدئنا شغله أشهر لم سالما إيه مؤثر نوين مؤثر أيضا لم بمي لو تنا سيادركو أو اجتهاد لبال اجتهاد ነው ተብሎ የሚገመት በሆነ ነገር ላይ ይሄንን ተመርኩዘው ይናገራሉ እንጂ لا في اصل الجرح والتعديل جرحنا تعديل የሚለው አስሉ መሰረቱ ላይ አይደለም اختلافاቸው እዛ ላይ አይደለም اصل الجرح والتعديل ላይ አይደለም كما ظنه البعض ከፊሉ እንደሚገምተው ማለት ነው اي نعم منذري رحمه الله تعالى سنقروا أحكام الأئمة من أهل الحديث اجتهاد محض بالغلب كما هو الحال عند الفقهاء إننا تنقروا ذلك إننا تنقروا أو الذي يشوف فقهاء وجه لا تقل عندما يدرقوا كله إن السم عند الزوج مؤثر نو مؤثر أيضا لم بمي لو لاي تقل يا درقال محدث لو أي نعم يعني بنسو حديث لما أصلا لفس يفلق يعني حديث اللي أصلا لفلق يفلق لجد ولا يفلق وسو مجروح نو تبلو شن نقرو تقل يا درقال
ይሄ ጀርህ የተደረገበት ነገር ሙአስር ነው ወይስ ሙአስር አይደለም ብሎ እንጂ አስለን ጀርህና ተዕዲል የሚለው ላይ አይደለም እክትላፋቸው ይሄ ኢጅቲሃድን ያስተናግዳል የተባለው እዚህ ላይ አይደለም ምክንያቱም احكام الائمه النقاط بقات ያላቸው ነገሮችን የሚያበጥሩ የሆኑ ዑለማዎች አህካማቸው مبنيه على الاجتهاد የሚለው የታለ ነው كلام المنذر የሚሆኑ كلام الترمذي የሚሆኑ ሌሎች احكامቸው مبنيه ነች على اجتهادهم باجتهاد الله ነው من احكام الائمه النقاط باجتهاد ነው የሚል እስኪ አምጣን مؤثر ነው ወይስ مؤثر አይደለም አዎ راجح ለማድረግ ጥረት ያደርጋሉ اصل الجرح والتعديل ላይ ግን ብለዋል እስኪ የሚል አምጣን የሚጠቁመው ንግራቸው اختلاف እንዳለ بين الائمه على حسب اسباب الجرح والتعديل ነው اسباب الجرح والتعديل ላይ እዛ ላይ خلاف እንዳለ اسباب ላይ وعلى حسب بلوغ العلم للناقد ومعرفته بالرواة الى غير ذلك امي لا يوت ምንድነው በደረሳቸው ዕውቀት ልክ للناقد የተቸው ሰው ማለት ነው ومعرفته بالرواة الى غير ذلك ይሄንን ጥናት ሲያደርጉ ይለያያል ይሄ ነው ምክንያቱም احكام العلماء النقاد من اخبار الثقات من لو ادله الشهادات وادله الجرح والتعديل شيء واحد يلال الشيخ ربيع حفظه الله ادله الشهادات لما ذكروش يقربوا ማስረጃዎችና وادله الجرح والتعديل لجرحنا لتعديل يقربوا ማስረጃዎች ሁሉም شيء واحد عند ነገር ናቸው ይላል فإن غير العدل عدل ያልሆነ ሰው لا تقبل شهادته ለምስክር ቢቀርብ ተቀባይነት የለውም وغير العدل عدل ያልሆነ ሰው لا تقبل روايته روايه ተቀባይነት የለውም الكذاب والخائن والذي لا يضبط الكلام هذا لا تقبل منه الشهاده ولا يقبل منه جرح ولا تعديل اي نعم كذاب የሆነ ሰው ውሸታም የሆነ ሰው خائن ከዳተኛ የሆነ ሰው ነገሮችን የማያረጋግጥ የሆነ ሰው هذا لا تقبل منه شهادته شهادته ለምስክርነት ቢቀርብ ተቀባይነት የለውም ولا يقبل منه جرح ولا تعديل جرحنا تعديل ተቀባይነት የለውም واذا كان عالما وضابطا ومتقنا وطعن في شخص قال فلان كذاب يجب على الناس ان يقبلوا قوله وسار السلف على هذا المنهج له عند عالم ضابط هنا متقن هنا طعن في شخص عند سو كتتشو قال فلان كذاب كان يجب على الناس بس وش لا قديته هنا أن يقبلوا قوله نقدروا نقبلوا قدته هنا كشهادات مثل يوم نجار يلمنا إيه دمو شهادة دمو من دمو قبول الثقة قبول خبر الثقة واجب إيه أئمة الجرح والتعديل يمنا جروت نقدر تمساسين سلفوችን በዚህ ላይ ነው የተጓዙት سلفوቻችን የተጓዙት በዚህ ላይ ነው الشيخ مقبل رحمه الله تعالى المقترح ከሰኞ ክታባቸው ላይ እንዳስቀመጡት ተቅሊድን በተመለከተ في الحكم على حديث عند حديث ላይ محدثوች የሚሰጡትን ፍርድ መከተልና ወይም ደግሞ ከፉቃሃዎች አንድን በሆነች መስአላ ፍቅህያ ላይ የሚናገሩት ንግግር በተመለከተ መከተል ያለው ልዩነት እንዴት ነው ጠይቋቸው ما هو الفرق في التقليد لقول احد المحدثين في الحكم على حديث او احد الفقهاء في مساله فقهيه فقهاዎች ለምሳሌ ከፉቃሃዎች አንዱ ሆነች መስአላ ፍቅህያ ላይ የሆነ ነገር ይናገራል ወይ ያንን ንግግሩን መከተልና ከሙሐዲሶች አንድ ሰው በአንድ ሐዲስ ላይ ፍርድ ይሰጣል ሶሒህ ነው ይላል ወይም ضعيف ነው ይላል ያንን መከተል ያለው ልዩነት እንዴት ማለት ነው ይሄን ሲሏቸው ምን አሉ
طالب العلم أي نعم عند علم يتناقرون نقر بكتل شقر الأمر لمثالي هذا حديث صحيح بلوك تناقر عند علم معناه أنه متصل السند يرويه العدل عن مثله غير معل ولا شاذ حديث سند متصل مالتنا عدل هنا سون يتناقروا مالتنا عنده عدلك هنا سون نكلا درجة سون حديث معلم ما يدلم شاذ ما يدلم مالتنا لا بأس أن يأخذ ويتبع طالب العلم شكر الأمام إيه هذا كمان الناس تقول أتر لما أدرك من يلالو هذا حديث صحيح بلو يلالو مثلا يتفلقون أقر من النوغل حديث متصل السنر نو يرويه العدل عن مثله غير معلن ولا شاذ لما الاسماء هذا إيه لكمال فهذا من باب قبول خبر الثقة فهذا من باب قبول خبر الثقة من الشيخ مقبل الوديع رحمه الله المقترح كتني كتابات ولمن فهذا من باب قبول خبر الثقة ثقة يونا سو نقدر مكبل كمل وسنو مقباو وليس من باب التقليد إيه من باب التقليد أيضا لما من باب التقليد أيضا لما قبول خبر الثقة دمو واجب نو قدتاتنا نو علماء تندتنا قرأيكنا قاعدة نهي من باب التقليد أيضا لم يهد فإن الله عز وجل يقول في شأن قبول خبر الثقة ثقة يهونا سو نقدر مكبل بتملكة الله اندبوا لنا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين للناس مفهوم الآية أنه إذا جاءنا العدل بالخبر نقبله أن نقبل لما نسمع أي نعم أن نقبل لما نسمع بلو أسلمت على المرض تقليد ميبالو عند سود عند عالم يدوم ويقول لك تفعل كذا وكذا إلى هذا هيك عند عالم قال طيقه ينت أدرقال له بدون دليل يا لما أسرجا نقره يا لما تكتلك هنا نعم تقليد ميبالو إيه دقمو حرام نو إيه دقمو تقليد حرام نو لمن يا لما أسرجا سلونا ما يا لما أسرجا سلونا إيه حرام نون أما إيه خبر ثقة متقبل جدتا نو ما سرجاون دليل نو يتكتلك يالهون يتكتلك يالهون دليل ما سرجاون نو أونم غارة الفصل على المعتدين على كتب العلل لي من الألون الشيخ مقبل الوادعي رحمه الله تعالى إنين أئمة الحديث رحمهم الله معصوموتنا شو إيالكواتشو هايدا لما أي ساسات المالة هايدا لما كتب العلل بالقرى تجد أوهاما يتلايو أوهاموتين تاقنا لها لشعبة وسفيان الثوري وغيرهما من أئمة الحديث أئمة الحديث إن شعبة لي إن سفيان الثوري لي لنسهم لي يتلايو أوهاموتين تاقنا لها نقرقن ولكن هذه الأوهام إنني الفيجيتاوش ينبه عليها من بعدهم كنرسوا على يبت علماء تبقى ما يدر قالوا لمن ليس لدى المحدثين رحمهم الله محاباة يلا تشوم منه بقد الله شنك يمني الفوت نقر يلا يونتاني بان نقر عيزات شوم ينقر لنا كبيروا على يبت علماء ينبيك ينقر لهم أنا لا أدعوك إلى تقليدهم تكتناتشو بكفن يالكو هاي للمن فإن التقليد حرام تقليد حرام سلونا وليس اتباعك للمحدثين من باب التقليد محدثة مكة له نعم تقليد هذا اللمن بل من باب قبول خبر الثقة يتقان خبر كما كبنوا يمن مدبوا يلال رحمه الله تعالى إهنو حتى ما تورى لكم استغلال السكوت بعد العلماء عن فلان وفلان ولو كان من أفضل الناس
ከፊል ዑለማዎች ዝም ማለታቸውን ጸጥ ማለታቸውን አለመናገራቸውን በመጠቀም እባካችሁ ወጣቱን አን ፈረካክሰው ከፊል ዑለማዎች ለምን ዝም አሉ ለምን አልተናገሩም لمن زمانو فما بال فلان وفلان من العلماء سكتوا عن فلان وفلان ولو كان فلان على ضلال لما سكتوا عن ضلاله وهكذا يلبسون على الناس إنه يتدرج له توباكاتو قد مسألة اجتهادية ነው ይሄንን መንደርደር ያድርገው ሙብተዲዓዎች ነን የሚሰጥንን ፍርድ እንደዛ አደረጉት مسألة اجتهادية ነው توباكاتو ምሳሌ ሼክ ሷሊህ አልፈውዛን ابن جبرين سنة أدرقوان طيب كذلك بكر أبو زيد كسير قط دفاع أدرقوان الشيخ عبد المحسن العباس كحلبي كعلي حلبي دفاع أدرقوان كذلك الشيخ ربيع محمد بن هادي أخص من الحدادية بلوتا نعم إمام البخاري لنا محمد بن يحيى الذولي أيوة يحسب لي ناس عندنا مكاكلاتهم يعني بمتكس يتناهي نقر بمتكس علماء أبو حنيفة لي عندما يكونوا إيالو حجا بحجة مملس سين وربات شو جن حجا بحجة سايهون يملسوا هاللوت بقى يا علماء ملايين اختلاف الملون نقر عندما سرجاء يادربوا منهج متبع أدرجوا يميكوا سوج إيه لمن زمالوا لها لأنه علماء لمن زمالوا لمن تزكي يادربوا إننا ما سرجاون جرح مفسر كهونا متقبل عن لبه برجلنا لا يقنعني من لقر دموع فتر اشتراط الاقتناع لقبول كلام أهل العلم في تحذيرهم من أهل الأهواء والبدع علماء وجه كأهل البدع عنا كأهل الأهواء تحذير سادرقو يعني علماء وجه اللي يقر لما قبل آسام من يدلم قد دايو آسام من مونا اللبته شرطنا ولو يمكراكروا سوج قالوا هؤلاء يلبسون ويدلسون على بعض من الشباب سلفي بونو بكثيرو واتقاتلين تلبيسنا تدلس إياد الرقو يميقروا سوچناتو عنده ሲጠየቅ አዎ ያዕሊሙን ነገር ሰምቼዋለሁኝ ነገር ግን ለም አቅተኒ بذلك አይ እኔ አላሳመነኝም አላረካኝም ይላል አላረካኝም ይሄን ፍረድ الحق حق ለመመለስ والدفاع عن الباطل ለባጢል ጠበቃ መቆም ነው የሚያሳየው እንዴ هل اقتناعك في كل شيء شرط في قبولك للشيء او رده ምንድነው አንድን ነገር ለመቀበል ወይም አንድን ነገር ለመመለስ ሙክተኒዕ መሆንህ ሸርጥ ነው ያለህ ማን ነው ሙክተኒዕ መሆንህ ሸርጥ ነው ያለ ማን ያለው ማን ነው ያለው ዓሊም ማን ነው የቀደመህ ዓሊም ጀርሑ ሙፈሰር ሆኖ ሳቢት ሆኖ ሙአሲር ሆኖ እያለ አይ እኔ ይሄ ነገር አላሳመነኝምና አው ሰምቻለሁ የዓሊሙን ንግግር አላሳመነኝምና አልቀበለውም ትልዘን اقتناعን ሸርጥ ነው ያለልህ ማን ነው من سبقك بهذا إياك أن تتكلم في مسألة ليس لك فيها إمام شيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى عندما كل قول ينفرد به المتأخر عن المتقدمين زجتو يمتو سوج من يوم نقدر كمتقدم يمن لجبت كهونا ولم يسبقه إليه أحد منهم فإنه يكون خطأ سيتت هنا لنا ما أنه علم إهن قاعدة فاسدة يتقمت ألف أن القناعة شرط أو ضابط لقبول الحجة له ما ترجل لما تكمل أي نعم شرط أو قناعة ما منوا يعني نجر ما تقبلوا مقتني مونو شرط أو ياله من يالهش الشيخ الألباني رحمه الله تعالى بدل طياقين تضيقوا نبر هل يلزم غير إقامة الحجة في الحكم على الكافر بأنه كافر والمبتدع بأنه مبتدع والفاسق بأنه فاسق بلا ضيقات
سلسلة الهدى والنور كسنيو شريطة لاي كإقامة الحجة وج باندي كافر لاي فرد لمستت كافر نو بلو فرد لمستت مبتدع بهونه سو لاي مبتدع نو بلو فرد لمستت فاسق بهونه سو لاي فاسق نو بلو فرد لمستت كإقامة الحجة وج ليلا لازم يهون نجر علنا هل يلزم غير إقامة الحجة في الحكم على الكافر بأنه كافر كذلك والمبتدع بأنه يعني في الحكم على المبتدع بأنه مبتدع في الحكم على الفاسق بأنه فاسق ليه لا نقر عنه اقتناع عنا إزالة الشبهة بيبان نقر سيراته شيخ منابو فأجاب بقوله لا يلزمه عايز مار لكن الذي يلزمه هو العلم أوقت نال يعني أوقت ما درس يعني أوقت ما درس ورقم أنه وارث رسول الله صلى الله عليه وسلم يملك سنو وارث هنا عالم نار وليس كل فرد من الأفراد وليس كل فرد من الأفراد أيضا لم برقوا لهم أن يوم بالله سمع رجال يقوم أيضا ينبي عليه الصلاة والسلام وارث هنا بقاتل له عالم الصنال إيه هنا لا يلزم لكن الذي يلزمه هو العلم إقامة الحجة ونوم الشيخ الألباني رحمه الله تعالى صرح بأن لا يلزم أي شيء في إقامة الحجة غير العلم فوقت وجه لنا نقر يلم أوقات الله اندي بلوال ملك تنيا اندي بلوال بلا ما أسرجون تدرس لك الله الشيخ الألباني رحمه الله تعالى كتناجي سوتني رد أدرقوال بتناجي سوتني هجر أدرقوال لبسالي محمد نسيب الرفاعي بن بالتولي كذلك عبد الرحمن عبد الخالق له أي اقتناع اسكمي وندرس مقتنعوش اسكمي وندرس ما تبقى على لبنا على إيه ما نعرفش أنت أروع وأكثر مراقبة لله عز وجل من أئمة الجرح والتعديل الذين يجرحون جرح كم يدرك أئمة وكبلت أنت أورعنا أكثر مراقبة لله الله نبلت متفرنا الله نمتكتاتنا فمن أنت تتورع من قول الجرح فيهم بحجة عدم الاقتناع آلا سامن إيانك جرح مفسر عليك قبل المتلبات مكنات عنك مدنة مع أن الجرح مفسر ومبين وصدر من أعلم الناس بأسبابه مكنات يمنعقوا كهون علماء يمنتهون يعلمون سنزل يا علماء والثاني لا نمكبل اقتناع من بالو النجر عند قدم مدرك من أبطل الباطل إيه تلك باطل الأصل والعبرة بوضوح الدليل ما ترجعوا قلتهم بشا وظهوره في المراد من اللي تفلقبت قلتهم بشا مر من اللي تفلقبت قلتهم بشا إيه هنا من اللي كاتبت قلت مونا لبت الله سبحانه وتعالى لم يأمر رسوله إلا بالبلاغ والبيان الذي تقوم به الحجة على خلقه ملك سنوتين الله سبحانه وتعالى على ذاتهم أستلالفوا بمن البتشان قلت أدرقوا بمن البتشان بذل ما ترجع يقومها ولم يشترط الاقتناع بعد بيان الحجج والبراهين ما ترجع يكبون بهنا آياته ما من اللبت بريس ما كبل اللبت يميلوا مصر قال تكمتهم كما قال جل وعلا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين نوياله سورة المائدة لك كذلك سورة المائدة لي ما على الرسول إلا البلاغ نوياله كذلك سورة الشورى لي إن عليك إلا البلاغ كذلك سورة إبراهيم لي وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم بلنا الله سبحانه وتعالى تنادره واجب برسولوች በመልእክተኞች ላይ ዋጅብ የሆነው ህዝቦቻቸውን በተመለከተ ይቅናዑ ነው ወይንስ አሚል በያኑ ለهم ያን ማስረጃውን ግልጽ አድርጎ ማብራራት ነው ማስረጃውን ግልጽ አድርጎ ማብራራት ነው
أي نعم طيب كهزبوتاتشو اقتناع يلا درجوا سوس اقتناع يلا درجوا سو هل يعذروا لعدم قناعتهم أو يعذبوا سلالا منو بس قدايون أركيون وسلالا بيموت سلالا تقباتشو عذر يسطاتشوان هزبوتاتشو إنبياتوش ولسأل الله يطفاتشوان بسبب تكبرهم عن الحق ورفضهم له وعدم الانقياد والإذعان له لحق اجوال مسطاتشو مكنيات الله يطفاتشوان وين السندتنا قلت نقر قلتنا عند علم جرح مفصل مبين مدعم بالحجج والبراهين بما ترجع يتدقف هنا يتبرر هنا جرح أدرقت عند سو ادت يا علم انك قلت ملسا له بحجة عدم الاقتناع أتامني إلى لن قد يقوله فهذا مسلك وخيم خطير بتام كبد هنا أكهر الشيخ عبيد الجابري حفظه الله من الألو عند طالب العلم عند علم يهون سو جرح كادر رقبوا على طالب العلم مخالفة ما أدري يشلال له هل يجوز لطالب العلم أن يخالف في تجريح عالم لشخص ما؟ لأن هذا الطالب طالب لا يرى هذا الجرح جرحا مفسرا مع العلم أن العالم يراه كذلك علم بن جرح مفسرا ولا يمر بتال طالب العلم بن أي جرح مفسر أيضا لما لنا إيهننا أني أسامن أيضا لما نيجا عليك قبلوا ما لتي يشلال لنا شلاتشو ملست الجرح مفسر المبني على الدليل فما سرجنا يتمسرت هنا جرح مفسر يجيب قبوله مقبل قدتانو إلزام على الناس جددها لنا تجدد على جرح مفسر ثابت مؤثر كهنا المبني على الدليل كهنا يجب قبوله اجتهاد يسنا قدايد اللم عند مسائل الفقهية الحديثة عند زايد اللم برأي بقن الزابي يسنا قدايد مقبل قدتانو ومن خالفه يعني تقرران فهو ضال مضل مضل أو جاهل ويمهيم أمامه هزيم ياتم ويمهيم هنا نلالو الشيخ عبيد حفظه الله تعالى سننزل فتفطن أبو أنا لا أقول الأشخاص أن يستوي القائد اللي يالون أقول الدليل هو المبني على الدليل قال لي علم سلتنا الدرائد اللي يالون دليل ይሄን አድርጓል ይገሌ ይሄው ጻፈው ኪታቡ ላይ ወይም ካስኬቱ ላይ ብሎ ከሰለፎች አቋም ጋር የሚጋጭ ከሸሪዓችን ጋር የሚጋጭ ነገር አቀረበልህ ወይም መቀበል ግዴታ አለብን ጀርም ወሰለ ተቀበል ማስረጃውን ተቀበል نحن ليس لنا هدف في جرح احدنا وتعديله او تزكيته እኛ አንድ ሰው ጀርህ ማድረግ ተዕዲሉ ማድረግ ተዝኪያ ማድረግ ሀደፍ የለንም كلنا እንመለከትም አሉ ብሔሩን አንመለከትም አሉ ቀቢላውን አንመለከትም አሉ ጃሁን ክብሩን አንመለከትም አሉ መንሲቡን አይደለም በል ننظر الى السنه ሱናን እንመለከታለን ይሄ ሚዛኑና መለኪያችን ሱና ነው فمن احب السنه سنان يودد واحب اهلها يسنا سوچن يودد وولاهم يسنا سوچن ወዳጅ ያደረገ وذب عنهم ለነሱ ጠበቃ የቆመ وعدا في ذات الله لا الله ብሎ ጥላት አድርጎ የሚይዝ መዩዓዲህም የስና ሰዎችን ጥላት የሚያደርግ ለአላህ ብሎ ጥላት አድርጎ የያዘ فنحن نقربه نقربዋለን ونحبه نودዋለን ونذب عنه نكلكلታለን حسب استطاعتنا يቻልነውን ያህል እንመክተለታለን ዛም ونسلك كل طريق يرفعه ما دام انه رفع السنه سنان كف استدرج درس يسن درجه كف የሚያደርግን መንገድ ሁሉ እንጓዝበታለን واحسن ذكر اهلها የስና ሰዎችን በመልካም ነገር እስከ ወሳቸው ድረስ درجውን كف የሚያደርግ መንገድ ሁሉ እንገለገለታለን فإذا ظهر منه ما يخالف هذا إهن كذجا يمجج نجر كذج اللي سبب ما قلت كهونا يوالي أعداء أهل السنة لسنة طلعت ونسوج ودا جادر قوي ميز كهونا مثلا ويعبث في الأدلة ما ترجعت لا يمج أوت كهونا دفع لقي يتمزج يترجمه فهذا هو من نرفع أيدينا عنه الجاتلين كذتوا إننا نسالنا ونمقصه ونتلوالا ونشنع عليه إن نطلع النور دوالنا لأنه خالف الطريق الذي سلكه مجمرا يجببت ونوم من قد سللك قال حتى نال ما نال منا من تزكيات لشخصه والثناء عليه والذب عن عرضه مجمرا نعم ثناءنا درق نبرا دفعنا درق لت نبرا تزكياتنا نبرا نعم أهم دين يامن سللك أهم حسراتنا أنك يرى لنا سلزك إذا تقرر هذا فليعلم السائل ما يأتي قد أول لجنزبي قبالا تياكسه
نحن لا نجرح نعم من سبقت عدالته سواء عندنا أو عند غيرنا إلا بدليل لا يقبل التأويل تأويل يما يقبل هنا ما سرجع يزنوار إننا جرحن عن يقبل عدالة يقدم يهون انتو إننا مغا يهون مجمرات قرونو بلن يالو يسونا سونو سلفينو بلن يالو ليلا معلم يهون أهون يانن جرح سيدرق بما سرجانو من يقبلو بكي ما سرجع كالله ما سرجعون يزن نعم جرحنا درقا لنا ما لفتو إننا عندي سو ذاتنا አይደለም የምንፈልገው ذاتنا አይደለም የምንፈልገው تعديلም ስናደር ጀርህም ስናደርጋል እኛ መንሐጁን አይተን ሙዕተቀዱን አይተን አይዋ እስቲቃማ ካለው تعديل እናደርገዋለን نعم ጀርህ ስናደርግ ደግሞ في من ظهرنا انحرافه ግልጽ ሲሆንልን ያን ጊዜ ጀርህ እናደርገዋለን ብለው የተናገሩት ማለት ነው ስለዚህ اقتناع የሚለው ነገር እኔ ያሳምነኝም የሚለው ይሄ አዲስ የመጣ የሆነ ባጢል ነገር ነው ባጢል የሆነ ቃዒዳ ነው አላሳመነኝም ኢልዛም አታድርገኝ ባክህ ጀርህ ሙፈሰር ሙበየን ሙአስር የሆነ መቀበል ዋጅብ ነው ዋጅብ አይደለም መልስልኝ ዋጅብ ነው ብለህ የምታምን ከሆነ ዋጅብ ማለት ምንድነው ما هو الواجب ይሄንን መልስልኝ ما هو الواجب መልስልኝ نكتفي بهذا القدر هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد